مدام لميا دريدي، قريبا في حزب نداء تونس. مش صحيح. أنا نائبة شعب، واليوم الاستقطاب ربما يكون موجود، ولكن أنا عندي أولوية اليوم قصوى اللي هي الاهتمام بملفات الجهة وملفات البلاد، وهذا ربما يكون حديث سابق لأوانه، لأنه ما عندناش، ماهيش أولوية بالنسبة لي، ماهيش أولوية. كيفاش اكتشفت العمل البرلماني؟ والله أنا موجودة في العمل السياسي من 2005، ولكن من بعد الثورة الأكيد معناها فما عمل جديد وفما مهام جديدة، ولكن المهمة المنوطة بعهدة مجلس نواب الشعب هي مهمة أقرب إلى الأمانة، وإحنا اليوم حاملين الأمانة ثقيلة باش نأمنوا البلاد هذه على المستويات الكل، على المستوى الاجتماعي والمستوى الاقتصادي والمستوى السياسي. التأمين هذا يتطلب منا الكل تضافر جهود، وخاصة في أعلى سلطة في البلاد اللي هي المجلس التشريعي، من أجل أنه بالحق نخرجوا من حالة مازال المواطن فيها ما عندوش ثقة كبيرة في المؤسسات نتاعو. احنا الكلنا مطالبين أن نرجعوا الثقة هذه ونرجعوا الدفع الجديد هذه لبلادنا، وإن شاء الله ربي معنا. يعيشك.